الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يرفع المقاعد إلا هو، وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو، وما مطلوب الباصرين في الكونين إلا هو، ومن يملك السمع والأبصار لا إله إلا هو، ومن يعلم السر والجهر لا إله إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو، إبراهيم في النار حين ناداه قال لا إله إلا هو، يوسف في قعر البير حين ناداه قال لا إله إلا هو. والله الذي لا إله إلا هو، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا معشر الشباب اعلموا أن الدنيا دائرة، ولذتها فانية، وطاعتها باقية، وحاصلها فوت وآخرها موت. إخواني، بدن ضعيف وزاد قليل وبحر عميق، والقيامة قريب، والحاكم رب جليل. ويقول آدم صفي الله نفسي نفسي، ويقول نوح نجي الله نفسي نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي، ويقول موسى كليم الله نفسي نفسي، ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي، ويقول رسولنا شفيعنا ومولانا محمد أمتي أمتي. ويقول الجبار جل جلاله عم نواله حبيبي حبيبي يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.